البعلوك هذا ديال لامين يامال ولا كيهجم على المغاربه ولا المنتخب المغربي. خويا ما بغيتيش تلعب معنا، بغيتي تلعب مع اسبانيا، سير الله يستر عليك. ياك المغاربه ما قالوا لك والو، بغيتي تلعب معنا مرحبا، حنا منتخب عالمي. ما بغيتيش تلعب معنا، اختاريتي اسبانيا، شوف النيفو ديالك طاح وداك الشيء، والمغاربه ما قالوا لك والو، سير الله يستر عليك. هو ولا كيهجم على المغاربه، ماشي المغاربه اللي كيهجموا عليه حيت مبغاش يلعب معاهم، ولا يهجم على المنتخب. نشرح لكم شنو داير دابا بالتفصيل وغتعرفوني علاش قلت انه برهوش وبعلوك الدراري بالرجوله، غتفهموا القصه كامله. شوفوا هذا اللاعب هذا سميتو ادم ازنو، هذا موهبه كرويه، دابا عنده 17 عام، موهبه ناضيه عنده 17 عام. هانتوما كتشوفوا التوني في كيلعب في بايرن ميونخ الالماني، اكبر فريق في المانيا، وواحد من اكبر 10 ديال الفراقي في العالم كامل. ادم ازنو موهبه كرويه، عنده 17 عام. مالو هذا سيدي اختار يلعب مع المغرب، كما كتشوفوا راه العام اللي فات ملي كان عنده 16 عام كان كيلعب مع البارسا، وهذا العام كيلعب عنده 17 عام وكيلعب مع بايرن ميونخ. في كيلعب في الظهير الايسر في واحد البوست للمغرب ما عنده فيه حتى لاعب. يلاه مؤخرا ولينا كنلعبوا فيه يحيى عطيه الله ولا كنلعبوا فيه نصير مزراوي، مع العلم حتى واحد فيهم البوست ديالو الرسمي. المهم هذا اللاعب هذا الموهبه مالو هذا سيدي اختار يلعب مع المغرب، كما كتشوفوا هذا ادم ازنو، هذا الموهبه الكرويه اللي كيلعب في بايرن ميونخ واللي بزاف المنتخبات باغيين يلعب معاهم، فهو اختار رسميا البارح اختار انه يمثل المغرب كما سمعتوا. مال ادم ازنو كما كتشوفوا هذه الصوره ديال ادم ازنو لانهم بجوج كيلعبوا في بايرن ميونخ هو ونصير مزراوي، فهذه الصوره ديالو وللاشاره بجوج كيلعبوا في نفس البوست تقريبا، ولو ان توخيل ما بقاش كيلعب نصير مزراوي ظهير ايسر، ولكن البوست ديالهم الاختصاص تقريبا ديالهم بجوج فهو الظهير الايسر. موهبه عالميه كرويه، 17 عام، اختار يلعب مع المغرب. دابا فاش ادم ازنو اختار يلعب مع المغرب، انتم شوفوا حط بوست ديالو في انستغرام كما كتشوفوا كيقول انا بغيت نلعب مع المغرب. حط بوست ديالو في انستغرام كيبين الاختيار ديالو بانه يلعب مع المنتخب المغربي، وتحيه ليه وشكرا ليه يعني اختار يلعب مع منتخب المسلمين والساجدين. اشنو غيوقع؟ غيجي البرهوج ديال لامين يامال الانستغرام وغيعلق كما كتشوفوا. شنو علق عليه بحال هذا الرمز هذا، زعما انا متفاجئ، انا مصدوم، كيفاش اختاريتي المغرب اصاحبي؟ المغرب مو منتخب ما والو. دابا برهوش ولا ماشي برهوش؟ ياك حنا بعدنا منه، علاش انت باقي تابعنا؟ واش ما بغيتيش اللعابه المواهب يلعبوا مع المغرب؟ انت ما بغيتيش تلعب مع المغرب، سير اخويا، سير دبر على راسك، سير بعد منا. تعصبني انا وحق الرب، والله الا عصبني هذا البرهوش هذا. كيفاش زعما كتعلق عليه انك متفاجئ ومصدوم؟ حيت هو شوف نتوما في التعاليق، قريت التعاليق ديالكم كتقولوا لي خليو لامين يامال بغى يلعب مع اسبانيا دبر راسو، المغرب ما عطاه والو. واخا متفق معكم، سير اخويا لامين يامال لعب مع اسبانيا، ياك المغرب ما عطاك والو. ولكن علاش باللي لعابه مغاربه بحال مثلا هذه الموهبه هذا ديال بايرن ميونخ دابا اللي عنده 17 عام، علاش فاش اختار يلعب مع المغرب جيتي انت وبديتي كتعلق وكتقول لي انا مصدوم وانا متفاجئ؟ زعما طيحتي النيفو زعما ادم، وعلاش جيتي اختاريتي المغرب؟ واش طلع برهوش ولا ماشي برهوش؟ دابا فين الناس اللي كانوا كيدافعوا عليه؟ دابا باقي كتدافعوا عليه؟ دابا هو ما بقاش باغي اللعابه المغاربه يلعبوا مع المغرب، ما بقاش باغي اللعابه المحترفين برا اللي النيفو طالع، والمواهب الكرويه اللي محيحه في اوروبا ما بقاش باغي تلعب في المغرب. يلا دابا كي جاتكم هذه؟ فين هما الناس اللي كانوا كيدافعوا على لامين يامال؟ بانوا دابا في التعاليق. يلا